السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا صبري. مرحبا. Tiggo. 1 X. 1 X. مش ثم 3 X؟ فما 3 X، فما 2. Tiggo 2. و 2 Pro. و 2 Pro. باهي. كلهم نفس الكرهبة. نفس الكرهبة. باهي، تفرجوا partie extérieure، عملنا تقريبا 3 ولا 4 minutes، فسرنا les détails، علاش التسميات هذوما. هذا déjà النقطة الأولى. عملنا، عطينا فكرة على ال design extérieur. صحيت، ومنين جات وال base technique نتاعها شنو، وشنو التطلعات تاع شيري في ال proposition نتاع Tiggo 2 من الاول، ومن بعد Tiggo 3، 3 X، 3 Pro، اللي تحب انت، المفيد في العائلة. كلهم الكرهبة هذه، les هذوك الكل يصبوا في الكرهبة هذه. voilà، اللي هي à l'origine. شوفوا l'origine تاع ال base technique نتاعها، خاصة في ال partie extérieure. به، وما تنساوش اللي ثم la partie route زاده، اللي هي باش نحكيو فيها بعد على ال motorisation spécifique لل 1 X والفرق بيناتها هي وال 3 X وال modèle الاولاني. شنو نقاط الضعف والقوه نتاعها. voilà. به، donc توا في ال extérieur، d'ailleurs قبل هذاك الكل لازم نشكروا متابعينا على l'abonnement نتاعهم، على les pouces وعلى les commentaires، خاطر طلبوا برشا الكرهبة هذه، ونشكروا زاده مولا الكرهبة اللي عطانا. مولا الكرهبة اللي عطانا، اللي هو متابع. voilà، اللي عنده كما قلنا في partie extérieure، اللي يحب راينا في الموضوع ينجم يعطينا كرهبة لل essai لمدة نهار ولا نصف نهار، ونعملوا ال détail باش تعملوا انتم ال partage نتاعو، باش تلقاو ديما الراي، تستانسوا بالراي تاع كتيوتو في الموضوع هذا. هيا يا سيدي، خلينا نمشيو لل intérieur نتاع كرهبتنا. نشوفوا ال coffre، ال coffre شنو هو. قبل ال coffre. تو انت حطيت، خدمت تو. حليتها هي. حليت الكرهبة، لكن هي عندها حاجة اخرى à part الحلين. خلينا نشوفوا المفتاح. ثم trois fonctions. شفت المفتاح قبل، توري فينا في المفتاح قبل. والله مازال d'actualité معناتها، le fait اللي هو العود هذا يتخبى. يتخبى. ما تقلقش الحكاية. باهي، شنو حبيت تقول على ال fermeture؟ انت عاد تقول لنا على اش فيه. فيها تسكر، تحل ال coffre اللي هو électrique وتحل، enfin électrique. Commande électrique. Verrouillage وال déverrouillage، وهذا تحل bien sûr كرهبة. Voilà. Donc ترى حل لنا juste ال coffre كهو، تقعد نازل هكا شويه، c'est bon، تحل. تحل. برا ترى. هاي. هاي. Donc la commande. ثم commande. هاي commande. ايوا. C'est un bouton. صحيت، هذا ايش نحبوا احنا. ريت كيفاش هما عملوا poignée، كي تشوفها هكا تقول poignée، alors que هي ما تسحقش poignée. صحيح. هي فما برشا يعملوها، هذيك اللي يعملوها فوق ال plaque، عرفتها؟ تجي في الدخلة هي. صحيت، exactement. هوني comme c'est très bas عملوا لها poignée، ومنهم كما قلنا قبليك في ال partie extérieure اللي هو كلاو شوية من هذاك. كلاو شوية من هذاك، خاطر disgracieux شوية design تاع هكا morceau كبير نتاع مال ماهوش حلو. Donc هاو ال bouton تاعنا électrique، حاجة باهيه. هاي نعملوا طل خفيف، احنا راهو عملنا l'essai تاع Tiggo 2، donc تبدلتش حاجة كبيره، juste quelques détails de finition اليوم تحسنوا. اما sinon globalement قعدنا في نفس les standards. هنا ماهوش مغلف، déjà les cosses نتاع ال dégivrage تاع lunettes التيلانيه عريانين presque. Oui. شوفوا هنا، خاطر normalement على القيله كانوا ينجموا يعملوا حتى طريف فك البقعة منا ومنا هكا ولا؟ نجم. فهمت هنا. نجموا وعندهم. فهمت، وعندهم. عندهم كل شيء. هو غلف الدنيا ذي الكل. اسمع، ذكرتني هذايا ب les essais الاولانيين تاع les voitures chinoises، او ما بدينا نجربوا في الكراهب. هذا secours معناتها. هذاك وقت اللي عاملينه la partie mécanique باش تحل بها هنا باش تحل، فهمت؟ اما هي زاده في الصين عندهم culture اخرى، اللي هي كي عبد يخطفوه وكل، عاملين ديما هنا اصلا ثم une petite manette تحل بها ال coffre بال manuel. اي والله يخطفوه باش يحطوه هون مسكين. اي bon، ما نعرفش ال culture نتاعهم. نعرفها في الكراهب اللي فيهم ال coffre quatre portes معناتها. اما هكا بالبلار. صحيت، بالله الناس كسر بالله وتعدي. باهي، هنا puisque احنا في السيارة الشعبية باش نحكي juste هنا على quelques détails، بعد نجي للوسطاني. هنا نشوفوا اللي ثم فيسات ظاهرين هنا، c'est normal. C'est normal. خاطر باش يسهلوا عملية تفريكها من بعد في cas تاع des accidents. صحيح. ماناش نقعدوا نصعبوا، والكرهبه déjà ال cahier des charges نتاعها موجه باش تكون budget car، معناها كرهبه مش غالية، accessible للناس الكل. Accessible في التصليح وفي Voilà. في السوم. D'ailleurs علاش قلنا راهو في ال conception ما مشيوش لبعيد برشا. اخزر العلو من برا ومن داخل. صحيت. بربي جبد لك المترو العجيب. هو مترو. باهي، ورينا قداش العلو واحد يطلع فليجه من الفوق للوطه. هكا معناتها. اي قداش هذاك الكل؟ لغز تو باش تطلع فاليجه من فوق حتى شي غاديك قداش؟ 5 presque 90، 85، 87. 87 سنتي. اي برشا راه. برشا. تصور كان فاليجه يبدا فيها 25 كيلو باش تطلع هذاك الكل. من بعد الحاجة الباهيه اللي هو تربحوا هوني، شنو تربحوا؟ ما تربح partie منه. فهمت؟ عندك الغرق هذايا وما تنجم تحط حاجة خاطر هي ما فيهاش double plancher. صحيح. donc كي تحط حاجة déjà انت ربحت هذايا كل. هو كان جاء européen عمل الفاز هذيا تاع العلو باش يكوفريها، شو يعمل؟ يجي يعمل double plancher. صحيح. باش يظهر الكرهبة راهي تحفونه وكل شيء، خاطر هذيا الظهر الكرهبة de conception قديمة. Donc ايش يعمل؟ يغطيها الحكاية بالفاز هذيك، وبعدها كان تحب تولي تنحي ال double plancher. صحيح. وتريقل امورك. باهي خلينا نشوفوا d'ailleurs هنا عندنا éclairage نتاعو تاع ال coffre. ال coffre راهو 420 لتر. 400 لتر معناها كبير. والعجلة فين يا عجله؟ العجلة نساوها وان شاء الله في ال arrivage ات الجايين حسب شيري تونس. قالوا انه باش يجيبوا une cinquième jante. خاطر surtout في كرهبة شعبيه. صحيح. خاطر هنا جايبين un kit anti-crevaison شوف فيه هنا، اما بلاصتها العجلة d'ailleurs galette. Galette. ظاهره galette. D'accord. خاطر هي هنا بك 14 معناتها je suppose. اي لا ب 55 اللي قبل قلناها اللي هي 205 55 par 16 ما تصورش تجي غاديك. فهمت باش تكون galette. D'ailleurs شفت هنا ils n'ont pas fait un très grand investissement في الحكاية هذه، اما مغلف من شيرتين وبلاستيك، معناها حتى كان تصبت عليه حاجة ما يصيروا شيء، ما يصيروا حتى شيء. Sinon globalement هوني à part اللي ما فماش ال double plancher، حتى ال couverture. صحيح، couvre-bagages. Couvre-bagages باش يجيبوه زاد كلاسيك زاد ما فماش، يجيبوه في les arrivages الجايين. وعدوا حسب المالكين تاع الكراهب اللي سالوا عليه قالوا لهم تو نمدوه لكم بلاش. Bon باهي هنا sinon عندنا l'arrimage موجود هنا باش اذا كان نشدوا حاجة. Bon مشي الاخر ما نعرفش كيفاش باش تشدوا، شدوا شيره واحدة في الباكا. هوني juste remarque، ال partie اليمين ماهيش كيما ال partie اليسار. هوني معناتها كي باش تحط bagage فاليجه d'une certaine taille، فهمت؟ هوني ça passe، وهوني تنجم ما ترقدش. فهمت؟ غادي ما خاطر ثم شكون صديقنا ال trappe carburant. Voilà. Donc réservoir ماكل partie. صحيح. Une partie trappe carburant وال partie هو تحطوا على اليمين وعلى اليسار c'est la même chose. Une fois كلي ال partie ال base نتاع ال coffre فما حاجات يوليو ما عادش يدخلوا. شوف هنا علاش جبدنا الحكاية اللي هي في القدم وكل. اغزر هنا au niveau amortisseur و ressort وكل كيفاش عاملين هنا. انت علاش ماشي بعيد؟ اغزر les ceintures انت. ماش عملوهم هكا. فهمت؟ Les ceintures ماش عملوهم avec ال support هذايا وهكا معناتها تحسهم نتاع باهي époque قديمة. باهي انا باش نوري تويك هنا en fait يهبط deux tiers un tiers باش تكبر وكل شيء مش مشكل. تو بعد juste هكا فهمتوا اللي هو ça reste pratique باللي هو محدود. باللي هو محدود mais ça reste حاجة pratique خاطر ماهوش fixe. لو كان نجم يحط لك banquette fixe هوني تقعد ما تنجم تعمل حتى شيء. هاتو نجيك مغادي نهبط انا ولا باش تحل. لا c'est bon هذا هو c'est bon يهبط normalement. ترى هبط هبط حل حلو هبط ترى خلينا نشوفوه ايش يعمل هذا. هاتو نرجعوه هذا هاتو هذا مش مشكل خليه. لا هذاك هو maximum تاعو. اسمع ما تطلعش ال banquette تتهز ويدخل غادي. ترى شوف message خلينا نعملوا ال pratique نسيت انا خاطر لا خاطر مغلفه الكرهبه ما نجمش. D'accord donc في طرف واحد. اي باهي هكا تنجموا تنوريكم كان يهبط double تنوريه لكم الفازة. هو هكا يحل une partie من المشاكل فهمت خاطر ça bloque ال banquette ال bloque تبدا حاجة بالطول ما تنجمش هكا au moins تنجم حتى تطلعها شوية خير من بلاش. صحيح. به هكا حكينا لكم globalement على ال partie التيرانيه. نمشيو نشوفوا ندخلوا لداخل. هاي Voilà ceinture باش ترجع ال ceinture بالمناسبة. باهي voilà نوري انا الباب اطلع صبري وانا خليني نوري الباب من هنا. Donc هاي خلينا نشوفوا كيفاش تطلع قبل وبعدين نوريهم انا الباب. Ça va la hauteur ça va كي طلعت ما تبصتش برشا معناتها هي هذيك الحاجة اللي عجبتني. Donc la hauteur نتاع الكرهبه ماهيش hauteur par rapport للقاعه هكا هو حتى في وسط l'habitacle فما une certaine hauteur فهمت اللي هي في العادة تقلق كي تطلع en faveur. اي برشا كراهب surtout les berlines ولا les 4 portes sédan معناتها. هوني كيفاش سقف بعيد وطلوع ساهل معناتها الحلة نتاع الباب باهيه. فهمت؟ اللي هو en contradiction شوية مع l'espace aux jambes. معناتها من ناحية انا قريت حساب الطوال في السقف وفي l'entrée نتاع الباب. الحلة نتاع الباب، ومن ناحية اخرى خسرت خاطر l'espace هذا pour enfant. معناتها ما نشوفش انا un adulte ينجم يسافر، ولا مش حتى يسافر، حتى باش يعمل 30 كيلومتر. فهمت؟ في خاطر ال conducteur باش يتقلق. صحيح، واحد فيهم لازم يتقلق. فهمت؟ معناتها كان ساقيك ضاربين هكا ما تنجمش تزيد توخرهم، هذاك c'est le minimum، فهمت؟ وتنجم تو كان ترى حاول باش تدخل ساقيك تحت الكرسي. خير شويه. خير شويه، mais tu es obligé باش تبدا en contact مع الظهر نتاع الكرسي. اي صحيت. ونزيدوا ناكدوا اللي هو الكرسي ماهوش خشين برشا. فهمت؟ Du coup باش يحسك sûr معناتها في اي باش يمسك directement. هذا تصلح l'auto-école، كي يطلع l'instructeur يطلع تالي، فهمت؟ ويبدا يسوق، يبدا يعمل له هكا، يعمل له بساقيه باش يقول له رد بالك ما تعملش هكا. حرام عليك. خلينا نوريهم كنت انا جاي للوسطاني ولا لا؟ برا خلينا نوري الوسطاني وبعد باهي مثل خلينا نكمل مادام بدينا. باهي، هني juste شد صبري انت شوية كايا. خليني انا juste باش نعمل هكا حاجه. هيتش عندنا هوني في الوسط، عندنا في الظهر نتاع l'accoudoir عندنا حفر اللي هما c'est sûr راهم يصلحوا الحاجه. باهي، à l'origine انا تصورت اللي هما في d'autres versions sûrement ثم هنا ينجم يجي، خاطر deux vides-poches باش تحط حتى تليفونات ولا حاجه، réellement معناها. لا، c'est pas ça. صحيح. c'est pas ça. هنا normalement يا اما ثم معناها port 12 فولت. انا حسيتها connectivité. صحيح. ما حسيتهاش تابع ال clim. صحيح، لا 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 لا. شفتوا لي l'habitacle صغير كرهبة ينجم يخلط لك الهواء. 12 هنا prise 12 فولت ولا كعبه USB type A ولا ما ينجمش يكون اللوطه cendrier. اللي مازلنا عاد في وقت اللي مازال يحطوا فيه ال cendrier، كرهبته ما عادش يحطوا فيهم برشا راهو les cendriers. خاطر ال forme. سبعينات. ال forme فكرتني في cendrier en fait، ال forme نتاع cendrier. اي، خاطر انا هو التليفون اللي باش تحطه فوق هذاك. Bon، كي نقولوا cendrier مش نقصدوا forcément دخان. هي كيما vide-poche. صحيح، يمشي ويجي. اما انت راهو في ال conception بيدها نتاع الكرهبة، شوف ال tunnel central قداش كبروا. هي صحيح. هي. شفت قشعلو، تحس اللي c'est ancien. على الاخر معناها في الموضوع هذاك. باهي برا. عندنا trois appuie-têtes. Trois appuie-têtes، اي. حاجة ماهيش خايبة بكل والله. L'appui-tête يجي في الرقبة بالكدا بالكدا. هيا. صدقني طلعت في كراهب انا فوق ال 100 مليون ما فماش، مش نقول confort، خاطر من بعد quand tu roules c'est autre chose، احنا واقفين توا، اما فما معناتها شوية معناتها savoir-faire فما، فهمت؟ اغز السقف كيفاش مازال ما مش برشا. اما باهي. اما باهي. Quand même. فهمت؟ اي، هو توا هي ال destination نتاعها معناها شكون العباد اللي باش يستغلوها، c'est des petites familles réellement. هي اخي صايرة شعبية راهو، فهمت؟ معناها réellement احنا توا في ال cahier des charges صحيح معناها، فهمت؟ بعد في ال qualité وكل، خاطر بعد تشوف هنا par exemple les assemblages وكل، c'est moyen، c'est bon معناها، فهمت؟ Quand même ال date راهو عمرها قريب 10 سنين توا، فهمت؟ معناها كي تجي تشوف هنا حتى en termes de حتى الافكار. اما هذا يعجبني هذا. صحيت، علاش قلت لك تو شفت الافكار هنا نتاع هنا معناها كيفاش معمول بلاستيك صحيح façon chrome وكل. سمعت صوته؟ تحس اللي هو اللي à la fois vide فارغ وفي نفس الوقت كبير الباب plus ou moins. تحس حتى les joints ما همش. اي صحيح، ما مش حاجه. اي، d'ailleurs باش نوريكم الجوانات اللي حكيت لكم عليهم. اوزو قداش خشنهم، جويدين ياسر في بالكم. اي. اوزو هنا زعما خاطر ثم ال feutré هنا اللي بال feutrine هنا على ال bruit aérodynamique، اما quand même اللي تحته ماهوش épais، معاملين على هذا بركة اللي هذا هو بيدو اللي pas épais راهو، معناها راهو جويد هذا هو بيدو. صحيح. شفت كي تمستو في ال global وكل. Bon، بعد en termes d'étanchéité اللي هي. اما هذا reposant لليد. انا جربته توا. Troisième ceinture 3 points زاد، هي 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 بجنب. اه Oui. Trois ceintures، trois appuie-têtes. معناتها هو cahier des charges عمرو، après فما confort ناقص ولا فما pratique ناقصه، هذاك تبع le budget نتاع الكرهبة. يعمل الله. يعمل الله. به، بعد هنا عندنا les commandes تاع ال vitres électriques، ال poignées conventionnelles نتاعهم. ثم هنا effet plastique، زعما كاينو كربون. الباب محترم على الاخر بالنسبة للباب تلاني. اي، هكا ولا كيفاش ال revêtement نتاعو. وهذه هي بيدا الكل، ال partie هذه منعت الباب الكل، تعرف منعت الباب. شفت ال partie هذه منعت الباب. وعندك فين تحط دبوزه صغيره. صحيح، وعندك elle est bien exploitée. اي، الباب vraiment تلاني معناتها مش خايب بالكل بالكل. اي، نتاع باب قدامي. صحيح، مش ناقص. به، كيف كيف اغزر، شفت قلناه التالي واحنا ما حليناش تو الباب، كي حلينا تلقى نفس الشيء. نفس الشيء، زاد ال baffle يظهر هكا ولا؟ اي. اي. فهمت. هو بيدو هو بيدو. نفس الشيء، في نفس les standards، نفس ال revêtement. كل شيء كل شيء كل شيء. كل شيء هو بيدو، معناها ما خليوش زعما القدامي خير من التيلاني وكل، فهمت؟ به، هنا l'évolution زاد اللي عملوها وقت اللي تعداو لل restylage تاع الكرهبة، اللي هما عملوا l'écran ردوه il est légèrement incliné ال conducteur. اما incliné هكايا، اما في نفس الوقت زاد تكاوها رقدوه. رقدوه هاي، وكبير par rapport لل tableau de bord، خاطر هو شنو l'écran ديما انت ال proportion superficie باش نقولوا الكبر نتاع ال tableau de bord هوني par rapport ال tableau de bord c'est كبير، معناها مش les proportions، معناها كي تجي هو في وسط l'ensemble. اي صحيح. Quand même. C'est pas négligeable. ال siège passager ما فيهش ال réglage en hauteur. يقدم يوخر كهو. يقدم ويوخر كهو، عنده inclinaison تاع الظهر وكل. Sinon les joints نفس ال traitement كيما التالي كيما القدام. تو بعديك في l'essai sur route ان شاء الله تو نشوفوا ال rendu نتاع العمليه. باش نوري هنا les aérateurs، هنا عندنا boîte à gants صغيرونه بكل، ماهيش éclairée وماهيش تهبط بالقوي. مبرده وتهبط بالقوي en plus. اما هنا شوف هذا اللي عملوه. هذه ولات une spécialité chinoise والله. هذه مش normal والله. Les fausses اي les fausses surpiqûres، وزعما cuir وزعما مغلف وهو تمس تلقاه. وغزروا عاملين dénivelé اللي يمشي ويتخبى وكل فازات. ولات une école تاع خدم تاع كراهب. تحس اللي عملوا برشا des designers صغار في العمر، les écoles بداو يخرجوا في les designers، on dirait كانك في l'Europe نتاع les années 50 60. صحيح. فهمت، برا ورينا. شو هوني كيفاش يبدا الفوق ويوفى اللوطه. اي. C'est pas le même niveau. اي. هكا ظاهر اعلى شوي. باهي، تورينا من الشيره الاخرى. هاي، donc انا عندي زايد عليك، ديما زايد عليك حاجه. اي، امور واضحه. Réglage en hauteur تاع الكرسي اللي هو indispensable في اي كرهبه، اي نوع. اما réglage à la sauce اللي شفناها في l'essai اللي قبل. تاع l'Attrage، à la sauce 1980 هذيك تقصد؟ 1970 من فضلك. ولا 70. في حكاية المرسيدس 307 D، vas-y. اللي هو à l'époque راهو واحد معناه بيدها ولا تظهر مفخمه، فهمت؟ ساعات تعمل لها ضربه chromage ولا ضربه. اي. فهمت، donc OK يطلع شويه. Bon، راهو الفرق ما بين ال position اللوطانيه والفوق راهو مش حاجة كبيره، اما au moins ثم يعمل شوية équilibre. اي به، هوني عندي quatre vitres électriques كيما ورا زكريا قبيليك التالي، électriques، verrouillage و déverrouillage تاع البيبان. هوني نبلوكي les fenêtres arrière pour les enfants. ما فيهاش شو تسمى هو؟ Impulsion. Impulsion. ترى جرب جرب جرب، ربي جربها. فاهم مستنسين يكتبوا هما. Contact بات. لا والله فيه. هاي ترى في الطلوع، شوفوا، voilà. هبوط هبوط كهو. هذا جرب تيلاني. كيف كيف. حتى هو impulsion والطلوع. Donc peut-être هذاك علاش ما كتبوش. صح. خاطر شطر. شطر بشطر. شطر sinon يكتبوا auto down، auto down على الاربعه. الباب malgré اللي انا conducteur، à part الفلس ما عندي حتى شيء زايد على ال passager ولا حتى على الباب تلاني، مش حتى passager. و rétro-éclairés les boutons في الاربع بيبان. اي، rétro-éclairés. به، partie هذايا ما يشوفهاش ال passager خاطر مغطيه، فيها ال rétroviseur، les boutons تاع ال réglage électrique نتاعو. اه d'accord. فهمت، ماهيش ظاهره. وهوني عندي ال réglage تاع الضوء نطلع ونهبط، وهوني désactivation de l'ESP اللي هو. موجود. اها، ونقعدوا ننزلوا هكا. يتنحى. voilà، هكا off. باهي، هاي سيدي، sinon une petite tuyau d'aération. صحيح، خلينا تو نشوفوا ال volant. وخر الكرسي شويه، خلينا نشوفوا déjà est-ce que تنجم توخروا بسهولة ولا لا. اي والله مش خايب. هاي سيدي، برا انت بربش، خلينا نشد وانت سكر الباب باش هكاك تسكرونا، خاطر هنا عندنا l'affichage نتاع الحكاية هذي. هاي سيدي، نحينا ال contact وبعد عاود تحط لنا contact مره. لا، كي يبدا الطافي كيفاش هكا. donc قبل ما نحط بلي وري ال contact، فما فيه ضوء صغير هوني باش في الليل تشوف، خاطر هي à la base بال bouton تخدم. اي، ثم version اللي هي بال bouton. voilà، donc هاكا بلاصة ال bouton ما نجموش نحيوها خاطرها intégrée في ال console. Donc sinon هاك فما انبوبة صغيرة باش كي في الليل ترى. hop. يشعل l'écran الوسطاني اللي هو مش couleur، monochrome، وهاكا شعل. اي. فهمت. وهاكم تو les fonctions. بعد بشوية بشوية ريتها طلعت نتاع l'essence ونتاع ال température. نتاع الماء. voilà. باهي، l'ordinateur de bord تو فك الوسطاني noir et blanc. هاي ترى بربشنا شوي. هاي. donc هنا. donc من هوني. خلينا نوخر باش نشوف معاك. Les boutons نتاع. هاي هاي ترى اكتشف، خلينا نكتشفوها منين يبدل. ماهوش من هوني هذول. ترى نزع الفلاشات يمين ويسار. ما يعملوا شيء. ما يعملوا شيء. mode هذا نتاع radio CD. مالا صحيت هذاك الكل، مالا ترى امشي لل هوني، هاي من هوني هاي. ايوا، donc رجعنا العام قداه؟ التسعينات. Bon، خاطر هو فيه quand même un petit écran. اما فيه برشا fonctions، beaucoup de fonctions. donc نجم نقولوا début 2000 اي. ليه؟ هو انت عملت طورت في ال soft. اي. في l'ordinateur. اما خليته بال commande هذيك. صحيح. اللي هو ماهيش اش معناها تاخذ décision انك تحطه في حاجة وتخليه غادي. اي، right for enter، left for switch، معناتها ما عندك deux boutons هكا. اي. هذايا alarme مسمينها، هاك ال bip نتاع. كي 120 كيلومتر في الساعه. اي، هوني consommation moyenne، هذيك ال distance parcourue، هذه l'autonomie 306 l'essence. وهيك ال consommation moyenne 6 لتر 100. bravo bravo زكريا، خاطر 6 لتر باهي تسمى وانت كنت تسوق فيها. donc فين نمشيو؟ هاو donc هذا c'est juste pour actualiser pour. والاخر reset. اي. هاي déjà مكتوب عليه هكا. باهي هكا، OK، merci. وتبدل الفازة نتاع بالليتر ولا d'accord. هذا ما فيها شيء، هذا ما فيها شيء، كاو هذا الوقت. يتبدل هكا ثم. Bon، y a pas grand-chose à voir، juste اهم حاجة عندي انا هي la consommation. Exactement. وشوية زاد l'autonomie تعاون زاد. صح، donc تخليها هنا هكا. surtout يبدا واحد ما مش مركز هكا يراها بالكيلومتر. قداش؟ لا، مازالوا 308 كيلومتر d'autonomie و 6 لتر 100، donc خليك غاديك، عندك فيها الوقت ظاهر وعندك ال 8000 tours، ما نعرفش شنو يقصدوا بها، فهمت؟ يظل لي juste كيك compteur حاضر فيه 8000 tours. صح، تخليناه غاديك. فهمت. الحاجة الثانية اللي الاحمر انا مقلقني شويه. الضربة الشتردوره. اي، باش نقول لك علاش. هما خمموا هوني design و esthétique ويعطيو sportivité للكرهبه، اما فما عباد sensibles لل rouge، surtout في الليل. اه oui. ينجم يقلق شوية راه. D'accord. C'est pas le rouge، c'est pas l'orange نتاع les compteurs، عرفتوا؟ اي، نتاع ال fond كيما كان فولكس واجن، ينجم يقلق شويه. كانوا برشا ماركات كيما في بيجو. صحيح، تشوف تو في النهار. اه، faut voir في الليل، صحيح. باهي. الكتيبة جويدة، surtout or فما بال بولي. فما وحود اصغر من وحود، هم عاملين 20 60 100. 40 اكبر من 20. صغيرة شويه، جويده، معناتها quelqu'un اللي ناقص شويتونه ينجم يتقلق. كبير شوية في العمر ماهوش يرى في les chiffres بالكدا. هذايا هما حبوا يعملوا كيف كيف عفسه نتاع الشيفروات، c'est pas très bien، ماهيش فكرة طيبه. باهي، خلينا نشوفوا les commandes volant اللي حكينا عليهم. Donc عندنا côté droit tout ce qui est multimédia، وني نقص الصوت وني نعلق وني نهز نقوي نقص، وال côté gauche un petit régulateur de vitesse. Voilà، هاكا شعل d'ailleurs. هوني نزيد ال vitesse، هوني نقص، وهوني je désactive. فهمت؟ اللي هو انا باهت كيفاش كرهبة كيما هاك فيها régulateur de vitesse. صحيح. ينجموا ما يحطوش وما يتقلق حتى حد، لا في ال Chine لا في ال export. صحيح. فهمت؟ ماهيش حاجة لازمه، فهمت؟ باهي، حاجة اخرى importante. برا دوك باش نرجعوا ال volant برا. اي، وغز الضوء هوني تنجم تشعل manuel وفيها mode auto. صحيت. alors la surprise، فهمت كيفاش كرهبة budget معناتها produit d'appel. باش نفهموا les équipements من النوع هذا راهم حكاية فارغة بالنسبة لل constructeur. شوف هنا. فهمت. الشيره الاخرى. الشيره الاخرى عندنا فماش essuie-glace واحد، مش automatique essuie-glace، اما وصل له معناتها commodo محترم في ال positions الكل، في les vitesses. رغم اللي راهو كي تجي تشوف هنا تو مثلا، شفت الفازة زي تاع الكروم اللي هنا ظهروا اللي هو كانه قديم. صحيح، قدموا شويه، قدموا. فهمت، malgré هذاك الكل اما globalement il est bon. oui، ال volant méplat، donc حاجة moderne، فهمت؟ bon مش cuir. صحيح، اما ال jonc نتاعو، الخشن نتاعو باهي، ماهوش. il a été modernisé. اي، وشوفك ال partie منين تنجم تشد وكل كيفاش معمولين بالكدا، معناها un volant محترم. محترم محترم محترم. bien équipé، فهمت؟ dans l'air du temps، صغير مش كبير، باهي، parfait. شفت كيفاش كيما قلنا راهو عندهم savoir-faire موجود. صحيح. تخافش عليهم. كان حط لك حاجة رخيصة راهو هو حب يحطها رخيصه. مش هو ما يعرفش. وانت ركح امورك، est-ce que تحب ولا لا معناها réellement. voilà. باهي، باش نبداو من هنا من الوسط وحنا جايين هنا عندنا un accoudoir d'ailleurs محترم. يحط بيبزه صغيرة ما ماهوش. هي نتاع مفاتح ونتاع اوراق وكل شيء. قربش. ترى شوف يقدم ولا؟ لا لا، ما قدمش. قدمش، déjà il est bon. donc. كيفاش عاملينه simili باش ما يتهريش، مش بالوقت، خاطر كان قماش راهو يشرب العرق ويشرب الوسخ. خاطر naturel. ويتاشي. يعرفوا وقتاش يحطوا les matériaux qui durent. صحيح. به، هوني frein à main، مازلنا في ال frein à main. manuel. manuel. فما عباد راهو تحب frein à main هذايا، الاخر مش فاهمين منه شيء. لا، هو يخوف. لا، ويشدوا بال boîte de vitesse، يشدوا frein. لا، frein بال P. يحط P ويقعد هذا مش محطوط. صحيح، هما هكا تذكيو هكا ال P، كي تحط P automatiquement يتجبد. اي، هوني عندنا porte-gobelet، ال forme نتاعو كيفاش. اي، اوزر لعبوا لعبه ياسر قويه. خاطر ما فماش بلاصة en fait. اولا انت مش بلاصه، وحاجه اخرى كي يبدا عندك كان gobelet كبير نجم تكيه على ذلك. اي، كي تشوف هكا تقول هوني مش باش يهز ولا ما نعرفش كيف. اي، تحس مع الحيط، مع الحيط، عرفتك اللي مع الحيط، حاطينه مع الحيط الاخراني كيما الكرسي الاخراني تاع ال car. والله c'est bien vu، c'est bien vu. هنا normalement ثم حاجة antidérapant. هاك داير خاطر نقبه غاديكا وما نعرفش علاش، normalement تنجموا تقصوها انتوما en gomme وتعملوها للي يحبها. باهي، هوني شنو des boutons، حبوا يعملوا كيما اودي ومرسيدس وبي ام، جاو في الوسط هوني. صحيح، عملوا. sauf que عملوا حاجات ما عندهمش علاقة ببعضهم. انا كي نشوف هوني بارامتر وعلى اليمين نقول هذايا حاجة تبع الراديو تبع. فهمت، وهي l'HDC. Descent Hill Control. normalement ويني هي هذيك؟ هذه يجي هوني بحذايا هوني. normalement تجي بحذا خواتها اللي هو l'ESP. والا هوني peut-être هاكا بعيدة على. اي، ما هذا ما خير عاد regroupe الكل، تو انت عملت tu regroupes هذا كله هنا. sachant عندي بلاصة فارغة هوني. voilà، بربي وريه لهم غادي ها. عندك عندي بلاصة فارغه. هاك هاك ها، ثم البلاصة ها. donc بالكش في d'autres versions هوني فما bouton في ال version جاي ان شاء الله في حاجة 3 Pro Max. باهي. Tiggo 3 X Pro Max. باهي، هنا نشوفوا اللي نجم نحطوا التليفون. كبير، تليفون كبير تدخل وتنجم تحط بجنبه تليفون اصغر هون. oui. فهمت. باهي، تم prise USB تشوفوا في الكابل. يعني USB عادية type A. عندنا prise 12 فولت. 12 فولت. باهي، levier، ايش حبيت تقول عليه؟ levier قديم. قديم، جاي من في بالك جاي من ال E3، من ال E3، اول essai عملناه الكرهبة نتاعهم اللي l'E3 كان فيها ال levier هذا هو بيدو. قديم وعنده مش ergonomique. وعنده فاز يبدا يلعب وحده. اي، مش ergonomique. شنو نقصد هوني؟ نقصد هوني معناتها فما des leviers ils tombent sous la main، تحط يدك معناتها فما سهوله. هوني واقف ياسر en fait. طال معناتها، فهمت كيفاش؟ معناتها عبارة على frein à main هذا واقفك. exactement. C'est pas معناتها bon يا boîte manuelle. صحيت والسلام عليكم. تمشي. تعرف كيما قلنا في l'attrage، نعاود نقول تفرجوا فيه les essais تاع l'attrage، تحس الكرهبة هذيا اصلا لازم تجي سيارة شعبيه. صحيح. تاع اسوام. كيما تاع السيارة الشعبيه. Autrement dit، انت حسب كلامك ال version اللي ماهيش شعبية غاليه. غاليه. هكا. Elle vaut pas السوم هذاك برجوليه، معناها انا تو انا on l'a décortiqué. Tu payes la disponibilité. صحيت. تخلص اللي موجوده. باهي، اش عندنا هنا؟ Clim. Clim. Manuelle. Manuelle. لا لا، simple على الاخر، مع العلم انه هنا on dirait كاين في ال semi-automatique راهو. Voilà، توا كي تنزل على هذا juste c'est une position. اغزل، شفت؟ اما ي déclenche pas، اما ي déclenche l'air conditioning. اي. فهمت معناها؟ وعندهم حاجة باهيه، ديما يعمل لك في l'écran tactile، يعطيك معناتها la main. La possibilité de de voir شنو العملية اللي تعمل فيها. صحيح. شفت هذا؟ طول معناها عندك les commandes، تولي تنجم حتى تعمل intervention هنا، تولي تنجم direct تخطف هنا. اي. فهمت هذا؟ حتى température ريت. نجم juste il faut juste déclencher ال phénomène من هنا ومن بعد تطلع تنجم تخدم هنا. Exactement. فهمت؟ باهي، اخرج توا من هنا، نعملوا هكا وترى نعاود نهبط هكا، عندي ال raccourci. Raccourci فيه shortcut menu. هاي ولا ال condition. Voilà. Condition. لا، فهمت فازا؟ هي. باهي فازا. باهي، c'est vrai. فهمت، عندك les raccourcis. هذه فرانسيس ما نجموش يعملوها في ال 308، عملوه كله في نحاو les boutons وعملوه كله، et encore هذول ما عملوش raccourci من الاول ومن بعد عملوا mise à jour. صحيح. Comme quoi فما حاجات ساهلين على الاخر موجودين في كرهبه accessible. صحيح، budget car. ماهيش مستحقه budget معناتها نتاع investissement كبير، هو موجودين، فهمت؟ والله اسمع، عطاو درس لبعض les constructeurs اللي كانوا يسخايبوا انه هما بركة ينجموا يعملوا كراهب. اي. فهمت؟ برا مشينا قبل نمشيو للغادي خاطر نحكيو على حاجات هنا. شوف ال bouton تاع ال warning وين. Impeccable, impeccable، il est bien intégré في الوسط قد قد، accessible هو، ماهوش فلسه اللي تدخل تعمل تك ولا حاجه، à peine تعمل حس ما تسمعهاش، فهمت؟ لا، كيفاش serti بال chrome شويه. Oui. فزيت لقطات هكا باهيين. باهي، نمشيو تويكا ل l'écran، برا نمشيو ال détail شوية خاطر باش نوريكم فازة على ال connectivité. هاي connecté. باهي، شنو انت تحب تشوف؟ تليفون؟ اي، حبيت تشوف c'est connecté ولا لا. قال لك عاود حط لي. اي، en fait هما ال système هذايا نتاع ال connexion لازم كي تطلع الكرهبة تحط الكابل، فهمت؟ هذا من جديد لازم صبعي انا. هاي c'est vrai، هاكا c'est bon. C'est bon هاي. Donc هاكا خدم هنا، حبينا نقولوا راه Android Auto يمشي. اي، اما ما اسموش Android Auto. صحيت. فما application كي تشريو الكرهبة ادخلوا لل partie نتاع ال connectivité، تخرج لكم QR code. QR code، تاخذ تليفونك تصوروا، كان تليفونك ما فيش QR، ما فيه ما يقراش QR code، هذيك تولي موضوع. لازمك، لا، لازمك تمشي لل Play Store وتكتب اسم l'application باش تخرج. Donc تصور ال QR code، يخرج لك ال lien، تكليك عليه، télécharger فيسا فيسا، تلقى l'application، ومن بعد تاخذ التليفون وتحط الكابل، تحطش الكابل قبل l'opération. حط الكابل، كان فما mise à jour في l'application يطلب عليك mise à jour، اعملها ومن بعد يتحلك. Voilà، شنو نلقاو في وسطو؟ نلقاو في وسطو les commandes، l'image تاع تليفونك. L'image تاع تليفونك، sachant هما عاملين quatre thèmes هوني: ال thème navigation، thème multimédia، thème téléphone، وهذوما les applications. تاعك اللي هما تلقاهم في تاع التليفون هكا تدخل تلقى. لا لا، سامحني، هذه هذه communication، les applications de communication. Les applications تاعك نقول لك فين نحن كنا هون، هذه GPS. Donc هذا التليفون، c'est bon. هذاك تليفونك انت؟ اه، تليفوني انا. ترى. استنى نتفكر فين les versions ولا permissions، لا مش هوني. ترى امشي غاديك وعمل ماشي هكا، لا. تعمل ajouter en fait. اي، donc صحيح، هذه les 3 points en fait هما فما مصبين WeChat déjà مصبوب. صحيت. وانت من بعد تمشي لهوني. هاي وتدخل تبدا لا لا. تمشي ajouter. تزيد انت. وتزيد من هوني les applications تحب عليهم، فهمت؟ باش ما يظهروش اللي حاجتك بهم الكل تاع تليفونك، تبدا تعمل في هنا pour désactiver هاكا تنحى. Voilà، باش ما تبداش معناتها كل شيء محطوط، تعمل une sorte de favoris عاملينها، فهمت؟ اي، باش ما تحطش، ما يتعولكش نتاعك الكل تاع التليفون. صحيح. تبدا تهز وتنفض في الحكايه. Voilà. D'accord, voilà. هاي اخرج لنا تو من l'application، تنزل على ال bouton هذاك. نخرجوا complètement. هاي وتمشي توا. رجعنا في المنيو نتاع الكرهبة. هذا هو QD Link، هو اللي يهزك هوني كي تبدا مش مصبوبه l'application، تنزل على هذايا وتعمل QR code وتصبها. Voilà, sinon donc هنا sinon téléphone، تجي لهنا عندك OK، هاك باش يجبد الجماعة الكل باش يصبهم. لا، هنا تو عندك الموسيقى، عندك les images، عندك الفيديو، عندك ال media setting. رجعنا لل media setting بربي juste. هوني في الفيديو راهو كي تحط كليب فيها غناء بال clip par exemple، راهو يخرجوا لك les clips في l'écran. اما شنو لازم تشدوها؟ Activer. برا تدخل media setting، خلينا juste شويتونا. Voilà، هيا الحكاية في ال véhicule وقت ريناها فرصة هكا باش نشوفوا. هايك قال لك video off while driving. اما ال conducteur ما يغزرش، censé اللي بجنبه هم يحبوا يتفرجوا ولا صغار تحط لهم. عندك حاجة اخرى، langue، ثم يا عربي يا anglais. اي، هوني تحسها destinée شوية لتونس الحكايه. البلدان الخليج زاد شويه. Voilà، خاطر ما نتصورش كرهبة كيما هكا فيها كان l'anglais والعربي صدفة معناتها. صحيت، اي لازم. احنا زوز deux langues نجموا نتصرفوا فيهم. صحيح. فهمت. من بعد sinon عندك هنا instrument time، over speed alarm، هذاك كي تحب مثلا ما تفوتش 120 كيلومتر في الساعه، هاكا تحط. شو عملنا curseur؟ هي 130، هذول كرهبة maximum تاع 130، شنو يقصد؟ لا، ما على خاطر البلدان كلهم max نتاعهم 130. L'Europe فما برشا بلدان 130، في الخليج فما 120، احنا تونس 110. Donc انت هاكا ال limite نتاعك، هاكا عطاك ال seuil نتاع العمليه. هاي رجع هنا 120 كيما كانت باش نبربشوش، خاطر كانت 120. Voilà، صحيت، باهي. من بعد auto cockpit cleaning، ما نعرفش شنو نقصدو بها ترى، حط لنا on. باهي، مش مشكله. من بعد هنا auto cockpit ventilation، security tips، هذا وقت اللي تلقى باش تلقى كرهبتك في parking ولا حاجه، تنجم تختار ما بينات اما تشعلك بالضوء باش تعرفها وين في وسط. تحبها تزمر ولا ما تزمرش، ولا تزمر هكا هو ولا ضوء هكا هو. صحيت. من بعد هنا headlight delay، هذا ال feu de jour يخدم ولا كان تحبوا كي تخدم الكرهبة. من بعد مشينا لل display، كل شيء شفناهم الكلهم. مشينا لل display، خلينا نوريهم مرة واحدة الكل. هنا تختار شنو هو les fonds d'écran، شنو هو screen. هوني تطفي l'écran، luminosité، هذا vaut mieux تحطوه en mode auto، هذايا suivant luminosité. Luminosité لبرا ولا كي يطيح الليل تبدل الضوء نتاع l'écran. ال wallpaper. ال wallpaper c'est fond d'écran. ال thème، تختار ال thème تحب عليه، او فما كان زوز، فهمت، نبدلو. بدل، خلينا نشوفو قدامكم، يبدل. Voilà، fond هكاكا. هذا blanc، bon هذا يجهر في الليل، هذا ابيض هكا عبارة واحد حل فلاش. صحيح. حل عليك فلاش. هنا هكا نرجع، ما شفت كيفاش فيه شطر الدورة وكل. Plus moderne. صحيت، ترجع setting. Voilà، وين هو ذاك؟ Donc احنا كنا في ال display، donc في ال thème، رجعنا ال thème، رجعنا ال thème عاد. رجعنا ال thème القديم. D'accord، نسخايب قلت لي رجعنا. رجعنا تونس. باهي. اي، donc c'est bon، هكا رجعنا. Voilà، قاعد يعمل في ال mise à jour. نمشي ميديا، جرب انزل هي نزله. Voilà، هاكا رجع لل setting وكل. والله تسمى ça va، ما تبلانتيش معناتها. ترى اي ça va. Sound هاكا. Voilà، تبدل هنا جو الكل. ومن بعد عندك في الاخر بكل، voilà، هنا sound field. هذا volume شنو تحبوا في ال démarrage. يقعد. لا، هو هوني اسرع. انا اسرع هيك. صحيت. وعندنا في ال volant زاد. صحيت. شفتوا ال réactivité نتاعو limitée. شويه. ولا يلزمك تنزل، il est capacitif. شفت، يلزمك تنزل بالقوي باش يمشي معاك ويجي. صحيح. شفت، احنا حبينا زعما نتفاينوا عليه نمشيو معاه كيما حبش، انت لازمك تنزل وتمشيه بالسيف، ننزل بالقوي راهو نقول لك. فهمت؟ برا نمشيو لل Bluetooth. Bluetooth déjà جربناه هكا، Actu Auto عملناه. صحيت. Donc ساهل في الواحد نتاعو، لازمك juste هوني تحط on. ها voilà، discoverable هذيك باش يلقاه. تحطو visible، تحط on، sinon راك تقعد تلوج مش باش يخطف. ما تنجم تبدل اسمه راهو، تنجم تبدل اسمه باسمك انت ولا باسم الكرهبة ولا تحب تسميه. هوني فما حاجة عجبتني اللي هو ال système تاعها، apparemment تنجم تعمل له mise à jour. D'accord. فهمت. Other area، radio area. اي. Europe، Latin America، امريكا، كذا، اسيا، système info. Local space. فيها disque dur، فيها 1.45 معبي déjà، فهمت؟ مسبوب فيه خاطر هو الكل. باهي باهي، هذول مشينا في tous les détails. قبيلة قال لك اعمل mise à jour وكل. اي، قبيليك en fait فما mise à jour possible في كيما les applications تعمل mise à jour، كيما هو ال système بيدو يعمل mise à jour، peut-être يخرجوا d'autres applications يولي يقراهم. باهي، باش نوفى الحكايه، في Apple CarPlay اذا ما تستحقش باش تهبط l'application والجو هذاك الكل، déjà هيك موجود. اه، system update. Voilà، صحيح، هذيك فاصل. Voilà، بال USB. اه، ولا هكا عمل لك check، تنجم تعمل ال point زعما. يمكن. Check ال USB. يعمل check ال USB. شفتوه Apple CarPlay. وفيها الكتاب نتاعها، فيها électronique، معناتها تسمى version. صحيح. Ça va، ça va، امور واضحه. هوني عندك les icônes. شنو هما الحاجات؟ هاكا USB محطوط، الصوت مقصوص، Bluetooth connecté، وهذه ال batterie تاع التليفون. ال USB مش محطوط على خاطر هكا ما يشعلش. خاطر هو بالنسبة ليه connecté التليفون. صحيح، هذه ال batterie تاع التليفون اللي. صحيح. Voilà. عاملين partie من هنا. اي. باهي باهي، c'est complet quand même. هاكا الصوت تبدل، شفتو كي زدت الصوت؟ اي. باهي، شوفوا الفازة اللي حكيتها انت قبيله، باش نوري l'image totale نتاع ال tableau de bord، كيفاش ينطلق هكا ويمشي ويهبط، يطلع au niveau نتاع ال tableau de bord هنا على ال combiné d'instrumentation، ومن بعديك يعاود يهبط بكله. صحيح. اللي حكيتها انت قبيله، قلت كيفاش اللي incliné. Bon، ال partie هذه تحس ما عرفوش شنو يعملوا فيها. هاكا عملوا كتريب باش يكسروا، خاطر كي خلاوها الكل هكاك يرثروا. اي، صحيح. فهمت، هنا وساخ هنا. اي، اما ديما اهون، ديما اهون من تعملوه هوني، خاطر هوني مسان اكثر. اما انت تصور كان عملوه هذا، عملوه كله هكايا، ولا صغروا في هذايا، خلاو تريف هنا وعملوا هذا اكثر بال effet هذا كربون، خير خير. Je pense. باهي، هاي نطلعوا نكملوا الفوق، هيك عندنا. قهوه، téléviseur. هي ال manuel هنا. هنا on dirait كاينك في كرهبة moderne. كيفاش عم شفت؟ اي. اللي نجموا يمودرنيزيوه. اما تحس quand même les boutons، تحس كي dégage. هاي يعني هاي كي تضرب هكا تفهم برشا حاجات، راهو c'est normal. باهي، انت ما غاديك عندك miroir de courtoisie، وانا زاد عندي miroir. هوني ميكرو نتاع البلوتوث وال capteur زاد تاع température وكل. اما هنا ماهيش خايبه، صحيحه. باهي باهي. تمام، هذول تعدينا على كل شيء بال détail كيما حبيتوا انتم بالضبط. Donc نمشيو نعملوا l'essai sur route وقيته. نجربوها، نشوفوا اش تعطي في الكيس. طيب.